بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة احنا بنجهز طبق وجبة العصافير اهو. الطبق قدامنا اهو اهو. تمام. الطبق ده بيبقى مكون من، هنقول لفت مبشور. اللفت بنبشره. تمام. جزر مبشور. نعناع متقطع قطع صغيرة بالمقص، نعمله يا دوبك يكون يعني أكبر حتة أهي أهي. تمام. شطة مبشورة بنبشرها برضو. تمام. يبقى احنا كده حطينا لفت، جزر، نعناع، شطة. دول بالنسبة للخضرة حاليا. دي أول وجبة. المفروض في ناس الوجبة اللي بعد كده بنحط لها خيار، بنحط لها كوسة، الكلام ده كله. طيب نيجي بقى على إيه؟ دي بالنسبة للخضار. طب تعالى نشوف الحاجة التانية. طيب بيض، نحط البيض. بقسماط. دقيق ذرة. تمام. البيض اللي انتوا بتسلقوه اهوت، قشر البيض المسلوق ده اهو، بعد ما بنغليه غاليه كويسه جامد وبنبقى غاسلينه غسله كويسه، بنفرمه في الكبه زي ما انتم شايفين كده اهو، وبنحط معلقتين منه، معلقتين صغيرين اهمت منه على طبق البيض. تمام. وبعد كده نروح ضايفين شويه كركم خفاف، حاجات خفيفه صغيره كده، وبتبتدي ان انت تقلب. مع اول تقليبه بتقلب وبتخلص. لو في عندك العصافير راقدة على بيض، فانت بتضطر ان انت تدخل سيراك اهوت بالقمح او جنين القمح اهو. بتدخل سيريلاك. ده بالنسبة للحاجات اللي هي بتبقى بيضة. وبالنسبة برضو للعصافير اللي بتبقى ايه، مسيفة عندكم. تمام. بتحط برضو بتاع معلقتين من ده على التقليبة بتاعتك، وبتقدمها للعصفور. طبعا اي عصفور حتى لو ما بياكلش الاكلة دي هياكلها. اي عصفور، انا العصافير عندي ما كانتش بتاكل الكلام ده كله، العصافير ابتدت تاكل الوجبة اللي انا بنزلها ديت. تمام. يا ريت تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. يا ريت لايك وشير. تمام. ويا ريت مشاركة القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.